لا تعب ولا شقاء، في اقل من نص ساعة تحضروا ابن مقرونة في الدنيا. حطيت شوية زيت، كروفيت غسلتها بالقدا بالقدا وسقطتها تاخذ تحميره. ردوا بالكم تطيبوها، juste تسيب الطعم البنين نتاعها وتعاودوا تخرجوها. 5 سنون ثوم مرحيين وريقه رند مش اكثر. عندي طماطم بالزيتون حطيتها كيف كيف، فوحت فلفل احمر وكركم وملح حسب الرغبه. نبقى نمرق بشوية بشوية ونقلي فيها كالطماطم. حطيت مغرفه كبيرة مليانة بالقدا بالقدا طماطم معجونه، ونبقى ونقلي ونزيدو بشوية ماء ونمرقو ونخليو الصوص نتاعنا يطيب في عقله. ما تسحقش برشا ماء، دوبه هكا شوية ماء وأكاهو. وين يغلي هكا الصوص نرمي قرنات الفلفل. الله غالب تقولوا لي كروفيت وفلفل ما يتقابلوش، لا انا عندي ما هيش مقرونة كان ما نحطش الفلفل. ونزيدوا الحبق اللي يطير القلق، شوفوا بسم الله ما شاء الله. وزدت سمطت لها المقرونه فل، انا ما نحبش سباجيتي. ما شاء الله على هيك الريحة وعلى هيك البنه، نودكم ومن شهيكم. ان شاء الله وصفتي عجبتكم. بسلامه.